السلام عليكم اخوان ديالنا، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنوا تكونوا بخير وعلى خير. اليوم راه وفرنا لكم الشال ديال الكافيار محبوب الجماهير. وفرنا لكم كمية جد جد مهمة وفي نفس الوقت كمية قليله. يعني الموديل راه مابقاش كيدخل هذا لعندنا السوق. الناس دابا كيطلبوا لينا بزاف la mousseline، يعني راه حاولنا نوفروه لكم. المهم اللي عجباتو شي حاجة يتواصل معنا في الواتساب. ها هو الشكل ديالو كي كيجي تبارك الله ديال المناسبات. ها هما راه جاو عندنا هاد les couleurs، جا عندنا ال bronze بال doré، وجا عندنا ال blanc cassé بال doré، وجا عندنا ال argenté بالترابي، وجا عندنا ال Cartier ب l'argenté. هذا راه كيمشي مع كلشي. وجا عندنا هنا ال bronze بال argenté، حتى هو راه تبارك الله كيجي زوين. جا عندنا البيض بال doré، حتى هو راه كيجي تبارك الله زوين. وعندنا ال noir محبوب الجماهير le noir، وعندنا ال doré، يعني الناس اللي كتعشق ال doré، الناس اللي كتبغي تغير دابا وصافي من ناحية la mousseline. بالنسبة للناس اللي كيقتلهم الصهد، هذا هو الدواء ديال الصهد. بالنسبة للمناسبات اللي كيجيونا دابا في الصيف وهادي وكيكون الزمت وسميتو، هذا هو دواهم. اللي بغى شي حاجة يسكرينيها ويتواصل معنا. ومرحبا بالجميع. وفرنا لكم عاوتاني les châles ديال الامارات، هما راه موجودين كمية جد مهمة. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا فيها. ترابيات، الكارتيات، argenté، جميع الالوان، حتى الفولار تا هو راه وفرناه لهم، ما نسيناش مالين الفولار تا هما راه وفرناه لهم الناس ديال المناسبات. اللهم بارك. اللي بغى شي حاجة كلشي موجود، مرحبا بالجميع. وفرنا لكم الكريب المصري تا هو راه تبارك الله راه موجود. كاين تبارك الله les couleurs زوين ما شاء الله. Large de choix تبارك الله. اللي بغى شي حاجة يتواصل معنا par واتساب، راه كنديروا الارسال جميع المدن المغربية. كيتوفر عندنا حتى les châles ديال الكشخه، هذه الكشخه المغربية ماشي الاماراتية، يعني راه تبارك الله تاهي راه كيجيو فيها تبارك الله les couleurs زوينين ما شاء الله. تاهي راه كتوفر عندنا بجميع الاشكال ديالها. هما les couleurs. جميع الالوان. تبارك الله جميع les couleurs كيكون هنا. Le noir معشوق الجماهير تا هو. اللي بغات شي حاجة تواصل معنا ومرحبا بالجميع.